Okay، وين وصلت بالدراسة؟ سادس ابتدائي. ليش ما كملت؟ والله حالتي المادية كانت تعبانة والوضع كلش تعبان. فبديت تشتغل. ومعاناة. شو اشتغلت؟ تريدني انت ببرنامج تريدني صريح لو؟ طبعا صريح. لو تريدني ازيد عليك انا وأنا. لا لا لا، انا اريدك اليوم صراحة. اي فرج. فرشة ب1500، ماسحات ب1000، موطة في اللينا وهاي، علاليق. بعت علاليق. مي بالسيطرة، كلهن اشتغلت هنا. حتى عتيق، والشغل مو عيب. ايش قد يعني الله وفقني يعني، واصدقائي الله يحفظهم معدلين لموا لي كل واحد 10,000 وسجلوا الاغنية ذاك الوقت، وسجل فيها وشوي شوي الله وفقني صارت عندي. سعدون ايام الفقر ايش علمتك؟ خلتني احس بالفقير. نمت بدون عشاء؟ بس حسيت الفقر صدق يعني. جربت تعيش الفقر، تنام بدون عشاء يعني؟ لا نعم عشنا، بس الفقر اذانا يعني، تعبنا من وراه. انتم ثلاث اخوان، انت الصغير؟ انا القعدة. زين، والدك وين؟ ما تحكي عنه ابد. والده متوفى والله. شو وقت توفى؟ ب 2003. شلون توفى؟ مرض جلطة وكذا. عمت عينه علي، لو موجود هسه كان ماخذ الحيج افتر بيه، راح بعد. الله يرحمه. يرحمه وياك، الله يعزك.